بهذا الفيديو راح اشرح لكم بصورة مبسطة طريقة عمل السبارك بلج او النارية، وشنو الامور اللي نقوم فيها لما نبي نبدل سبارك بلج على سيارتنا. طبعا الفيديو راح يكون من وجهة نظر عمل صيانة، مو تعديل على السيارة، لان لما تكون سيارة قاعد نعدلها او تكون سيارة سباق الوضع راح يكون مختلف. احنا بس راح نتكلم من وجهة نظر اعمال صيانة. بشيل سبارك بلج قديم وبركب سبارك بلج جديد مكانه. السبارك بلج قطعة كهربائية تعتبر تركب على الماكينة، تنشد بحيث ان الجزء السفلي هذا يكون داخل غرفة الاحتراق الكومبشن تشامبر. داخل الكومبشن تشامبر راح يكون عندنا خليط من هواء وبنزين، اكسجين ومادة مشتعلة، فاللي ينقصها اللي هي الشرارة علشان تتم عملية الاحتراق ويكتمل ويانا مثلث الاحتراق. الشرارة هذه نحصلها من السبارك بلج. في الوقت الصحيح للاحتراق راح يوصل تيار كهربائي للسبارك بلج، والتيار هذا راح يكون فيه فولتية وايد عالية بسبب الانجن كويل. الانجن كويل قادر على انه يرفع فولتية البطارية اللي هي 12 فولت الى ما يقارب 20,000 فولت. فهذه الفولتية العالية تمكن التيار من انه يقفز من السنتر الكترود الى الجراوند الكترود. القفزة هذه للتيار تعتبر الشرارة اللي تولع خليط البنزين والاكسجين اللي موجود داخل غرفة الاحتراق علشان تتم عملية الاحتراق ونحصل على طاقة حركية من طاقة كيميائية. طبعا هذا معناته ان القاب هذا جدا مهم، مقاسه لازم يكون صحيح علشان تتم عملية الاحتراق ويانا. لو الفراغ هذا كان اضيج من اللازم، اللي راح يصير ويانا ان التيار راح يمر بسهولة، ما راح يكون قوي وما راح يتم عندنا احتراق كامل، او يمكن يكون عندنا مس فاير، او الماكينة ما راح تعطينا الباور اللي نحصله بصورة عامة لما نحرق كمية البنزين والهواء اللي موجودة داخل غرفة الاحتراق. لو الفراغ هذا كان اوسع من اللازم، في بعض الاحيان التيار راح يواجه صعوبة في انه ينتقل من السنتر الكترود الى الجراوند الكترود. بالحالة هذه يصير عندنا مس فاير، يعني السلندر اللي تكون فيه المشكلة هذه ما راح يولع. لذلك كل شركة مصنعة بناء على وضع ماكينتها وتصميم الماكينة يحددون القاب اللي راح يكون بين السنتر الكترود وبين الجراوند الكترود. الحين انا شريت السبارك بلج الصحيح حق السيارة اللي انا ببدلها، راح اشيك على القاب هذا. الحين انا عندي 3 سيناريوهات. السيناريو الاول ان القاب هذا صحيح، بالحالة هذه راح اركب السبارك بلج على الماكينة بالتورك الصحيح. الحالة الثانية ان القاب هذا يكون اصغر، والحالة الثالثة السيناريو الثالث ان القاب هذا يكون اكبر. الحين شلون اعرف ان القاب صحيح؟ طبعا انا ارجع بالبداية الى كتيب المصنع. كتيب المصنع على سبيل المثال حق الماكينة هذه يحتاج 35/1000 من الانش انه يكون القاب اللي بين السنترال الكترود والجراوند الكترود. القطعة هذه هي القطعة اللي راح استخدمها علشان اقيس المسافة هذه. طبعا 35 من الانش هي الحلقة هذه. في بعض السبارك بلجز المسافة هذه تنذكر بالملي، فمقاسات الملي موجودة تحت، بس دام هذه مذكورة بالانش راح استخدم الارقام هذه بالوجه العلوي، وهذا هو 35 من الألف من الانش. لازم الحلقة هذه تمر من بين السنتر الكترود والجراوند الكترود. اذا مرت وياي معناته ان المقاس صحيح، هذا هو المقاس صحيح. فبالحالة هذه اقدر اركب سبارك بلج مباشرة على الماكينة من غير اي اشكالية. هذا سيناريو ثاني. هذا سبارك بلج من نفس الشركة يحتاج 35 من الألف، لكن اللي صار وياي ان لما جيت اجربه شفت ان الحلقة مو راضية تعدي بين السنتر الكترود وبين الجراوند الكترود. هذا السيناريو ان القاب اصغر من اللازم. هني شو اسوي؟ استخدم الجزء هذا من القطعة
احطه هني بالصورة هذه، وبعدين اثني لورا ببطء عشان اوسع المسافة اللي بين السنترال الكترود وبين الجراوند الكترود. بعدين اي مرة ثانية واقيس المسافة. الحين السيناريو الثالث ان المسافة هذه اكبر. طبعا هذا هنا جبته 35 قاعد يعدي بسهولة، واحس انه في فضاوة. بالوضع هذا شو اسوي؟ اقدر اجيب السبارك بلاج واحطه هني بالجزء السفلي واضغط عليه مو بقوة، بس بما يكفي ان اسكر القاب هذا شوية. او اقدر استخدم المعدة هذه علشان اسوي شغلة بصورة ادق. طبعا الف القطعة هذه على السبارك بلاج، ومثل ما انتم ملاحظين هني اللي يصير وياي انا لما يوصل السبارك بلاج لمكان معين ابدي اشد الطرف الثاني، السبارك بلاج ثابت، وبالشد هذا انا قاعد اضغط على الالكترود قاعد انزل المسافة. بعدين افكه، اشيل السبارك بلاج واقيس القاب لين احصل على القاب الصحيح. هذه السيناريوهات الثلاثة، ان السبارك بلاج قابه صحيح، او القاب اضيج اوسعه، او ان القاب اوسع اضيجه. وهذه الحلقات اللي انا قاعد استخدمها علشان اقيس القاب. الحين الاشكالية الوحيدة بالقطعة هذه ان المقاسات هذه محدودة، فبالحالة هذه اللي اقدر اسويه اقدر استخدم الفيلر جيج هذا. كل صفيحة معدنية مسجل عليها مقاسها بالملي وبالانش، فاستخدم الصفيحة الصحيحة. وانتم مثل ما شايفين في وايد مقاسات هنا عندي، استخدم الصفيحة الصحيحة واحطها داخل لين اتأكد ان القاب صحيح. وزيادة على هذا في القطعة هذه طريقتها ان هني في مقاسات ورا، طبعا المقاسات مني بالمليمتر، وهني المقاسات بالانش. ولو تلاحظون هني راح تلاحظون ان الحلقة هذه من مستوى ضيق تزيد سماكتها، فأحط السبارك بلاج بالمكان الضعيف وابلش ادور لين يوقف وياي السبارك بلاج. اذا وقف وياي السبارك بلاج اعرف وين القاب، يعني هني وقف عند الرقم هذا اعرف ان القاب بالقدر هذا. لو القاب كان اعلى لازم احطه على القطعة المعدنية واضغطه اصغر المسافة. لو القاب كان اصغر وابي اوسعه باستخدام القطعة هذه احطه داخل الجزء هذا من الحلقة واستخدمها علشان ابعد السنتر الكترود من الجراوند الكترود. بضيف عليكم معلومتين. المعلومة الاولى، لما نيجي بنركب سبارك بلاج على الماكينة، في بعض الناس تلجأ حق استخدام الهاي تمبرتشر انتي سيز كومباوند. هذه مادة تنحط على اسنان البراغي اللي تتعرض الى هيت سايكلز او تتعرض الى حرارة عالية، علشان وقت ما ابي اشيل السبارك بلاج بعد ما ينتهي عمره وبركب سبارك بلاج جديد ازالته تكون سهلة. شركة NGK المصنعة لهذا السبارك بلاج ما تنصح في استخدام هذه المنتجات، وتذكر ان الطبقة اللماعة هذه اللي محطوطة على سن السبارك بلاج تكفي في انها تحمي السبارك بلاج من الكروجن، ووقت ازالته حتى لو بعد ما تعرض الى هيت سايكلز مستمرة ازالته ما راح تكون صعبة. كذلك شركة NGK تحذر من استخدام مثل هذه المنتجات، لان استخدامها لما نحطها على اسنان السبارك بلاج ونشد السبارك بلاج، لما نشده بالتورك الصحيح التورك ما راح يكون صحيح، راح يكون مختلف بما يقارب 20% من التورك الصحيح. النقطة الأخيرة راح تكون بخصوص استخدام السوكت الصحيح حق تركيب السبارك بلاج على الماكينة. السوكت الطبيعي هذا لو استخدمه في تركيب السبارك بلاج بسبب طبيعة الزوايا اللي يركب فيها السبارك بلاج، مجرد ما اميله احاول اركبه راح يفلت من مكانه وراح يطيح. اذا طاح مني السبارك بلاج والجزء هذا من السبارك بلاج السيراميك انكسر، السبارك بلاج ما منه فايدة. لهذا السبب
في سوكت معينة مطورينهم بس حق تركيب السبارك بلاك في مكانه. السوكت هذا على سبيل المثال داخله قطعة مغناطيسية، في نوع ثاني تكون داخله قطعة مطاطية. هذه القطع الداخلية سواء القطعة المطاطية أو المغناطيسية تمسك السبارك بلاك مهما تكون الزاوية اللي بيركب فيها السبارك بلاك راح يكون ثابت. متى ما انشد على الماكينة بالتورك الصحيح أقدر أفصل القطعة هذه وأشيلها من السبارك بلاك. هذا القدر من المعلومات مثل ما ذكرت لكم في بداية الفيديو تكفي حق أعمال الصيانة، يعني تبديل سبارك بلاك على ماكينة الوكالة بعد ما ينتهي العمر الافتراضي للسبارك بلاك القديم. ولكن في حال كانت الماكينة معدلة لغرض رفع أدائها، ففي عوامل ثانية راح تدش ويانا راح أتطرق لها في فيديو قادم إن شاء الله.